اللهم إنا نسألك وأنت الجميل وأنت الودود وأنت الكريم أن تغمس حياتنا في الجمال حتى نرى أنوار نظرك إلينا في كل حال. يا رب اجعلنا ممن يتجملون في الأقوال والأفعال حتى نكون قريبين من حضرتك يا مولانا يا ذا الجمال والجلال. اللهم إنا نسألك أن تجمل أخلاقنا كما جملت خلقنا وكما جملت الكون يا رب العالمين. اجعلنا نقابل جمالك بجمال أخلاقنا وجمال أفعالنا حتى ترضى عنا. اللهم يا جميل ارضى عنا واجعلنا من أهل الجمال. يا رب اجعلنا على الدوام نتقرب إليك بما تحب، نتقرب إليك بالجمال. يا ربنا يا كريم يا ودود يا رب العالمين.